قصة أصحاب الفيل. ملك ذو نواس بلاد اليمن، وهي تلك البلاد التي تكثر خيراتها وتفيض بالأرزاق وأرجاؤها. ولما قبض على ناصية الملك فيها، نقم من سلفه لانغماسه في اللذات وجنوحه إلى دواعي الشهوات، وأنكر عليه ميله إلى الإثم وإغراقه في الفحش، فأنبأ ذلك عن نفس تطمح إلى الزهد في الدنيا وتميل إلى النأي عن المأثم والفجور، وتحب البعد عن مباهج الحياة وزخرفها، وترغب في إصلاح النفوس وبث روح الدين في الرعية. وقد كان منه بعد ذلك ما صدق هذا الحدث وأكد هذا الظن. مر ذو نواس يوما بيثرب، وقد كان بعض أهلها استجابوا لليهودية وأشربت بها نفوسهم، وتأصلت في قلوبهم مبادئها، واتخذها دعاة اليهود منبرا لدعوتهم ومعقلا لديانتهم، وانتشرت فيها معابدهم، وصار وقرا لمبشريهم وعشا لدعاتهم. وسرعان ما هرعوا إليه يلقون شيئا من مبادئ اليهودية ويبسطون له ما عرفوا من خصائصها، علهم يجدون منها عضدا لهم ومساعدا على نشر دينهم. فصادف هذا الدين هوى في نفسه ورغبة كانت كامنة في فؤاده، فأحبه وجاهر بالدعوة إليه ونصب نفسه داعيا له ونصيرا، ثم دعا العرب جميعا إلى مشايعته فيه والدخول في زمرته، واشتد في عقاب من خالفه، فأطاعه بعض العرب، منهم من يخاف بطشه وقوته، وقليل منهم انخرط في سلك هذا الدين بعد أن رآه يصلح نفسه ويوافق هواه، وشاع أمر ذي نواس وعظمت شوكته، وخاف الناس بأسه، فدخلوا في الدين الجديد أفواجا. ولكن أهل نجران قد تفتحت قلوبهم لدين جديد، وهو الدين المسيحي، علق بأنفسهم واختلط بقلوبهم، فكانوا خارجين على دولة ذي نواس. ووفد إلى ذي نواس من يثيره عليهم ويغريه بهم، عله يهدم ذلك الصرح الذي امتنع عليه دخوله، ويفتتح هذا الحصن الذي أعياه ولوجه، ويمحو هذا الدين الذي يوشك أن يمحى به ظل اليهودية، ويعفو رسمها وينتهي تاريخها. فاستجاب لهذا الدعاء واندفع وراء هذه الغواية، وخرج إلى أهل نجران يدعو إلى نبذ دينهم ويأمرهم بالأخذ بدينه والدخول في زمرة أشياعه واتباعه، فأبوا الانحراف عن دينهم وأصروا على امتناعهم، ولم ترهبهم عزته أو تلن قناتهم صولته، فعز عليه أن يجد له مناوئا ولدينه مخالفا، فحفر لهم حفرة أضرم النار فيها، ثم أذن فيهم مؤذنه أن هذا جزاء لمن لم يدخل في دينه، وهي عقاب لمن يصر على مخالفته. فلم يثنهم ذلك أو تزغ أبصارهم من وهجها، بل استمسكوا وتشبثوا بعقيدتهم، فرماهم في الأخدود وصير أجسادهم وقودا للنار جزاء عنادهم ومخالفتهم. فر رجل من هؤلاء الذين اصطلوا بتلك النار، فمضى حتى أتى قيصر ملك الروم، فاستنصره على ذي نواس وجنوده، وأخبره بما كان منهم، فقال له: بعدت بلادك منا، ولكن سأكتب لك إلى ملك الحبشة، فإنه على هذا الدين وهو أقرب من بلادك. وكتب إليه يأمره بنصره والطلب بثأره، فقدم بلاد الحبشة بكتاب قيصر، وشكى إلى النجاشي ما حل بقومه من الهلاك والدمار، وأسمعه أنين القتلى وغوث الشهداء، ونعى إليه رجال المسيحية، وعز على النجاشي أن يغبو ضوء الدين المسيحي في هذا البلد، وتنطفئ شعلته في ذلك المعقل، فصمم على الثأر من ذلك الذي أراق دماءهم واستباح أموالهم وأهلك زروعهم، وجهز جيشا كثر عدده وتوفرت عدته، وبعث به إلى اليمن يغزو ملكها وينتقم من أهلها.
ولما التقى الجمعان واشتبك الخصمان تتابعت الهزائم على ذي نواس وأصحابه، وأخيرا أسلمت اليمن إلى النجاشي قيادها وألقت إليه بزمامها، وبذلك أصبحت بلاد اليمن ولاية تابعة لنصارى الحبشة. ثم صار أبرهة واليا على الحبشة، فأراد أن يعيد إلى الدين المسيحي شأنه ويرجع إليه قوته. ولما رأى الناس جميعا يقصدون مكة يحجون بيتها الحرام وكعبتها المقدسة، فكر في أن يغتصب ذلك الإكليل الذي زينت به قريش، وأراد أن يصرف الناس عن مكة وبيتها ويجذب قلوب الناس نحو بلاده ويستميلهم إلى دينه، فبنى كنيسة بصنعاء وزينها بما يبهر الأبصار ويأخذ بالألباب، وعنى بزخرفتها غاية العناية، وجلب لها فاخر الأثاث وثمين الرياش، ما خيل إليه أنه صارف العرب وصارف أهل مكة أنفسهم إليه. ولكنه رأى أن العرب لا تتجه إلا إلى البيت العتيق، ورأى أهل اليمن أنفسهم يدعون البيت الذي بناه وينصرفون إلى مكة. واشتد غيظ العرب واشتعلت نيران الحقد في نفوسهم، إذ رأوا لبيتهم مناوئا والموئل أصنامهم عدوا، فعمدوا إلى تحقير بيته والحط من قدره، فأحدث فيه رجل من كنانة ليلا. ولما علم أبرهة بذلك اشتد غضبه، وأقسم لا يهدمن الكعبة وليزيلن بيت إبراهيم وإسماعيل ولا يثأرن لكنيسته من العرب حتى ينصرفوا عن كعبتهم ويولوا وجوههم نحو بيته. تهيأ للحرب وقاد الجحافل تتقدمها الأفيال، وصار نحو مكة ليهدم بيت العرب الذي هو موئل حجيجهم ومعقد آمالهم ومكان اجتماعهم. ولما سمع العرب بذلك النبأ عز عليهم أن يقدم رجل نصراني على هدم بيت حجهم ومقام آلهتهم، فهب رجل من أشراف اليمن يدعى ذا نفر، فاستنفر قومه واستثار حميتهم، ودعا أهل وطنه وغيرهم من العرب لمقاتلة أبرهة وصده عن عزمه، ولكنه لم يستطع مقاومته ولم يصمد للقائه، فهزم ومن التف حوله وأخذ أسيرا. ولكن هل كان هذا مما يثني غيره عن مقاتلة أبرهة ويقعد العرب عن محاربته؟ لا، فإن كثيرا من العرب قد دفعتهم الغيرة على جزيرتهم والحمية لنصرة دينهم إلى مناوئة أبرهة ومقاتلته، ولكن جيش أبرهة كان أقوى. صار أبرهة نحو مكة بعد أن زين رأسه بتاج النصر وتحلى صدره بوسام الفوز، وخضعت له ضعاف قبائل العرب تقدم له الطاعة وتظهر له الخضوع. خرج أبرهة ومعه أبو رغال حتى أنزله المغمس، ولما استقر أبرهة به وبجيشه المقام بعث أبرهة رجالا من جنده فساقوا إليه أموال أهل تهامة من قريش وغيرهم، ومن بينها 200 بعير لعبد المطلب بن هاشم، وهو يومئذ صاحب السقاية وشريف قومه وسيد عشيرته. فهمت قريش ومن معهم من أهل مكة بقتال أبرهة، ولكنهم رأوا أن لا طاقة لهم به، فاستكانوا لما نالهم من أبرهة واحتملوا الضيم الذي لحقهم منه. وبينما هم في هذا الضيق الذي شملهم وفد إليهم رجل من رجال أبرهة يسأل عن سيد مكة وصاحب السلطان فيها، فأتى به إلى عبد المطلب ابن هاشم، فلما مثل بين يديه قال له أن الملك يقول: إني لم آتي لحربكم، وإنما جئت لهدم هذا البيت، فإن لم تعرضوا لنا دونه بحرب فلا حاجة لنا في دمائكم. فقال له عبد المطلب: والله ما نريد حربه وما لنا به طاقة. قال الرسول: فانطلق معي إليه، فإنه أمرني أن آتيه بك. فصار معه عبد المطلب ومعه بعض أبنائه وغيرهم من أهل مكة وأصحاب الرأي فيها حتى معسكره. ولما دخل عبد المطلب قال: إنه سيد قريش
الذي يطعم الناس في السهل والوحوش في الجبل. وكان عبد المطلب رجلا جسيما وسيما تعلوه الهيبة ويحفه الوقار. فلما رآه أبرهة أكرم وفادته وأجله وأكرمه عن أن يجلسه تحته، وكره أن يراه الأحباش يجلس معه على سرير ملكه، فجلس على بساطه وأجلسه معه إلى جانبه، ثم أقبل عليه يستفسره عن طلباته، فطلب إليه رد ما اغتصبت جيوشه من إبله. فقال أبرهة: وقد كنت أعجبتني حين رأيتك، ثم زهدت فيك حين كلمتني. أتكلمني في 200 بعير أصبتها لك، وتترك بيتا هو دينك ودين آبائك؟ فقد جئت لأهدمه، لا تكلمني فيه. قال له عبد المطلب: إني أنا رب الإبل، وإن للبيت ربا سيمنعه. قال أبرهة: ما كان ليمتنع مني. قال عبد المطلب: أنت وذاك. وأسرع أبرهة إلى إرضائه احتقارا، ورد عليه إبله، وعرض وفد مكة على أبرهة أن يرجع عن هدم الكعبة على أن ينزلوا له عن ثلث ثروة تهامة، ولكنه أبى الإصغاء إلى أي حديث في هذا الشأن، ورفض أن يقبل أي فدية، فانصرفوا وقد أفزعهم الخضر، وعادوا إلى مكة يجرون أذيال الخيبة. ونصح لهم عبد المطلب أن يخرجوا إلى شعاب الجبل إبقاء على نفوسهم وحفظا لأرواحهم وتخوفا عليهم من معرة الهزيمة. وكانت ليلة ليلاء تلك التي فكر فيها القوم في هجر بلدهم وفيما هو نازل بها وبهم، فاشتد الهرج والمرج وتعالى الضجيج والعويل، وكنت ترى الناس وقد اكتظت بها شعوف الجبل وضاقت بهم شوارع المدينة، وكنت تسمع رغاء الإبل وثغاء الغنم وعويل النساء وبكاء الأطفال. وخرج عبد المطلب من بين تلك الجماعات النازحة، وذهب معه نفر من قريش إلى البيت، وأمسك بحلق باب الكعبة، وجعلوا يدعوا ويدعون يستنصرون الله على أبرهة وجنده، ويضرعون إليه أن يمنع بيته ويحمي كعبته. ثم انطلق ومن معه من قريش حتى صعدوا في الجبل، ومكثوا ينتظرون ما يفعل هذا الطاغية بمكة إذا دخلها. وخلت مكة منهم، وآن لأبرهة أن يوجه جيشه ليهدم البيت، فتهيأ لدخول مكة، وجهز فيله وعبأ جيشه، ولكن الله أرسل عليه أسرابا من الطير تحمل في مناقيرها حجارة رمتهم بها، فهشمت رؤوسهم وأدمتهم، ففتك بهم المرض حتى جعلهم جثثا هامدة وأشلاء ممزقة. وأصاب أبرهة شيء مما أصاب جنده، فأخذه الروع وداخله الفزع، فأمر من بقي معه بالعودة إلى اليمن بعد أن فني عدد عظيم من جنده، وتشتت شمله وتفرق جمعه، وبلغ صنعاء وقد وهنت قوته، ثم لحق بمن مات من جيشه. وبذلك حفظ الله لقريش بيتها وأبقى لها زعامتها، وزاد هذا الحادث العجيب في مكانة مكة، وجعل أهلها يحتفظون بتلك المكانة الرفيعة، ويتربصون لكل من يحاول الانتقاص منها أو الاعتداء عليها. وقد كان ذلك إرهاصا لنبوة محمد الذي تفرع من هذه الأرومة الطيبة، ونشأ في ظل هذا البيت العتيق. وعد هذا الحادث من أعجب الحوادث، لأن الله رد أصحاب الفيل على أعقابهم خاسرين، فأراح العرب وتحدثوا بوقوعه، وصار ذكرى لهم وحديث أبنائهم. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. رزقنا الله وإياكم الإخلاص في القول والعمل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.